بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله بإذن الله غندير واحد الفيديو الذي يخص نصف نهائي الذي تلعب غدا إن شاء الله بإذن الله بين فريقين الوداد البيضاوي والترجي التونسي، ثم الأهلي المصري وسان داونز الجنوب الإفريقي، في إطار يعني الدوري الإفريقي اللي تقام اول مره، يعني اللي بدا في هذا الموسم هذا، اللي ان شاء الله نتمنوا يعني التتويج ديال الفريق المغربي الوداد البيضاوي. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم يعني القنوات الناقله لهذه المباراه، اللي ان شاء الله يمكن لكم تشاهدوها هذه المقابلات بجوج في هذه القنوات ان شاء الله اللي غادي نقول لكم دابا. اذا اخواني، قبل ما نقول لكم هذه القنوات، نتمنى تدخلوا القناه، اللي باقي ما دارش اشتراك يدير اشتراك ويدير j'aime الفيديو ويبارطاجي مع الاخوان باش الجميع ان شاء الله باذن الله يستافد. اذا بسم الله على بركه الله. فاليوم ان شاء الله باذن الله، كما قلت، غدا ان شاء الله المقابله الاولى هي التي تجمع بين فريق الترجي الرياضي التونسي والوداد الرياضي المغربي في تمام الساعة 4 بعد الزوال بالملعب الأولمبي حمادي العقربي. إذا بالنسبة لهذه المقابلة هذه، فالقنوات التي تنقل هذه المقابلة، فعندنا القناة beIN Sport القطرية للتردد ديالها هو 11053 horizontal، ومعدل الترميز هو 27500. فبالنسبة للقناة الثانية هي الرياضية المغربية، اللي التردد ديالها كذلك هو 11514 vertical، ومعدل الترميز 27500. فهناك يعني قناة أخرى، فالحمد لله هناك يعني عدة قنوات اللي تنقل هذه المباريات هادو. فكما قلت، القناة الثالثة هي أبو ظبي سبور الرياضية الإماراتية، اللي التردد ديالها هو 11411 horizontal، ومعدل الترميز 30000. بالنسبة للقناة الأخيرة وهي القناة المصرية ON Time Sport، اللي هي كذلك هذه تنقل هذه المقابلات، للتردد ديالها كذلك هو 11862 vertical، ومعدل الترميز 27500. نتمنى إخواني أخواتي تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا، ونتمنى لكم يعني فرجة ممتعة للجميع إن شاء الله، ونتمنى يعني التأهل الفريق الوداد البيضاوي إلى نهائي هذا الكأس اللي تقام أول مرة، ونتمنى يعني التتويج يكون مغربي إن شاء الله. إذا إلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله بإذن الله.